لازم تختارون واحد العبها. شوف لا مغطى وجهي. طيب ثاني خلاص ممنوع مسك الحبل. طيب ما امسكه. اكون كذي. نشوف واحد. كذي ها. ويكون وجهه مغطى. وجهه مغطى. واحد. لين 4 مرات 5. شوف يلا كذي. اثنين. من بيلعبها؟ شوف ليه 6 مرات. ايوه. بعد الستة لما لمست الحبل خلاص. لا غطي عيونك. غطي عيونك. قلت لك كيف يقول ايش لا يقول؟ احد يتكلم فكروا بس. ولا حد يتحاكم. ما تمسك يدك. امسك الفيديو. ايوه خلك وعرفه. ابدا الفيديو حتى المسه ما المسه ولا شيء. ما تلمسه. لا ما تلمس. يا انتباس يا اللي قلت ميلان ميلان. ما قدر حول لك المصري. شفت الحبل؟ ايوه ابي اسلمه. دوره خلاص امشي. يلا بسم الله ابدا.